شوفوا مقام الشهيد مونيمون يتوحشوا العاصمة خواتنا المغتربين اللي راهم في الخارج، يتوحشوا الجي بلادهم. ها فوالا مونيمون هذيك الحملة جاردان ديسير. هذه رانا في جاردان ديسير نحوسوا شوية لي بلانت الشجر النخل كلش. لا غير روعة بيان. وحدينا حديقة الخاطر الدار الدار جبتكم هنا تشوفوا جاردان ديسير. عبدو راني حابطة. وين نحبطوا منا ولا منا؟ نحبطوا منا ولا منا؟ منا. اصبر تشوف كاميري منا. وين؟ صور منا. هي ناشفة ما فيهاش الماء. فوالا الجهة اللي من الهيه خير طلعوا لها هذيك اللي كنا الفوق فوقها. اوه شوف نخلة شحال شابة. اوه روعة هايلة. شحال شابة هنايا منظر ولا اروع. فوالا شوفوا منا تاني. ها منظر رائع تتنفس. انا كيجي لهنا نولي نتنفس. انا البحر وهنا هادو زوج حوايج اللي نحبهم. ما نحبش نروح الموليمون ولا المانيج ولا نحب لاجا نحب جاردان ديسير حديقة الحامة فوالا. ونحب البحر. هادو زوج اللي الانسان يقدر يتنفس فيهم. المانيج تاع الدراري تعيا تولي تجري مع الدراري. ما من موليمون تاني موليمون كاين متحف تاع الشهيد متحف المجاهد. مناظر خلابة في بلادنا. بلادنا شابة فيها كلش. لا غير بلادنا هايلة روعة. في بلادنا ونحوسو. الله يبارك ما شاء الله. عبودي عبودي هادي مليحه نهار في ريفيون الشجره تاع الريفيون. ما شاء الله ربي يخليها لك.
الشجرة شحال شابة، الزجور شابين. اسمع لي كانت معايا روعة منظر. نسيت سؤال الكورونا. عبدو اي كورونا. حبيبي عبودي. شوفوا الزجور شحال كبار، روعة الزواوش. عييت؟ ديري بوز.